سلام حبيباتي، معاكم بنت قالمة. انا اليوم عملت لكم كسرة محشية. شوفوا كيف ما جات معنا، هي جات بنينة بنينة روعة ورقيقة، هي جات روعة في البنة تاعها واقتصادية. حبيباتي تقدروا تعملوها، تابعونا للاخير باه تستفادوا. دركا نهز لكم انا قطعة باه تشوفوها. شوفوا هي جات بنينة روعة. تابعونا حبيباتي خطوة بخطوة باه تستفادوا، وما تنسوناش الجام حبيباتي، دعمونا، واللي خاطي مشترك يشتركوا في قناتي. شوفوا هي بنينة روعة واقتصادية غير بالبصل والطماطم. تابعونا حبيباتي للآخر.